هادشي اللي غادي نقدم لكم في هذا الفيديو هذا نقدر نسميه دوره اللي vraiment غادي تبدل حياتك، وانا نقول لك علاش. شكون فيكم اللي ما كيعرفش هذا العدد هذا ديال pi في les maths؟ كلنا قريناه. بغيتك تعرف باللي في ميريكان هذا العدد ديال pi عنده نهار فين الناس كيحتفلوا به. وشكون هما هاد الناس؟ surtout هما الاساتذة ديال ال maths، معلمين ديال ال maths et cetera. ولكن اسمعني مزيان، راه ما تقدرش تصور شحال ديال التيشيرتات كيتباعوا في هذا ال niche ديال هذا العدد ديال pi. خليك معايا وحل معايا دماغك اليوم، حيت هادشي اللي كاين في هذا الفيديو راه وحق الله دوره ما تلقاهاش بالفلوس، واللي مني غادي تطبقها وسهل يطبقها اي واحد بدون خبره كذا، غتطبقها بسهوله. donc الا تعلمتي خديتي هذا الشيء، une fois تمشي تخدم عليه راه غتكون من الناس الناجحين. علاش؟ حيت غادي تعرف تخدم بتقنيات اللي هي avancées بزاف، ماشي بحال المبتدئين، وبطريقة سهلة جوج، بلا ما تحتاج خبره، بلا ما تحتاج لغه. وجد راسك باش غادي يوصلك واحد ال value، واحد la valeur اللي هي كبيرة بزاف. اول حاجة كندير اليوم في 11 فبراير قبل ما توصل الشهر ديال مارس اللي فيه هاد Pi Day هادي، كنمشي كنقلب في امازون على ال mot clé principal اللي هو Pi Day shirts، باش نشوف دابا حاليا واش كيبيعوا الناس ولا ما كيبيعوش. راه الصدمة الدراري، تفرج تصور معايا، كاين الناس دابا طالقين الاشهار لهاد التيشيرتات ديال Pi Day، وفي اخر شهر جاب 100 مبيعه، sachant que باقي ما وصلش داك ال event اللي كتعمر فيه القضية ديال بصح بالمبيعات وكتفهمتي كتبلبل من الاخر. واخا هكذا كيجيب 100 مبيعه في اخر شهر اللي هو شهر جونفي. نفس القضية لهاد التيشيرت، طالق ال ads اخر شهر جاب 50 مبيعه. هادشي كنقول لك شوف، sachant que باقي ما وصلش ال event اللي vraiment ال search traffic ديالو كيكون كبير. شوف بلاتي بلاتي، دخل معايا ل Google Trends دابا، changer ليا المغرب، دير United States، اجي هنايا كتب Pi Day explore، عوض اخر 24 ساعة اختار اخر 5 سنين. ولاحظ معايا بالدليل هاد الهضرة اللي قلت لك دابا، عاد ها هو الدليل ديالها 2022 فوقاش طلع مارس 2022. شوف الترند كيفاش كان غادي ميس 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 باق هو يطلع حتى الفوق مارس 2023. نفس القضية 2023 حتى 2024 فوقاش طلع في الشهر ديال مارس كي ديما وصل ل 100، يعني ال traffic راه كبير بزاف. شنو كتلاحظ معايا هنا؟ واحد اللعيبة بعدا هي الاولى، شوف معايا على مرور السنين هاد ال event ديال Pi Day كيفاش زايد وكيطلع ال traffic ديالو عام مورا خوه. هادشي علاش كنقول لك راه ملي كيوصل ديك la date راه ما تصوروش، وغتكونوا شفتوهم الناس اللي خدامين déjà في ال domaine، غتكونوا شفتوا les ventes شحال بزاف ديال المبيعات كيجيبوا الناس في التيشيرتات ديال Pi Day. ولكن دوك الناس راه هما اللي خدموا عليه بطرق احترافية قبل ال event بواحد شهر ولا شهر ونص، وهادشي هو اللي غنوريك في هذا الفيديو هذا. تبع معايا. كندخل ChatGPT كنكتب ليه what is the buyer persona for Pi Day shirts، الناس اللي كيشريو Pi Day شكون هما؟ اساتذة ديال ال maths. كندخل tout simplement ChatGPT كنكتب له هذا ال prompt اللي vraiment واعر بجد، كنصيفطو ال prompt كيقول tout simplement بان باغي نخدم على تيشيرتات ديال Pi Day، donc بغيتك تاكتي على اساس انك Merch by Amazon top seller، و target ليا ال math teachers اللي هضرنا عليهم في ال buyer persona، وتكري ليا 10 ديال تيشيرتات ديزاينات، الافكار ديال ديزاينات ديال 10 تيشيرتات اللي يكونوا vraiment كيكونفيرتيو مزيان ويكونوا عندهم potentiellement sales بزاف بالنسبة لهذا ال event هذا. لكل فكرة قلت له عطي لي ال design concept، ال visual description كاملة، ال exact slogan ولا ال text، وشنو هو هذه مهمة، شنو هو l'angle اللي smart soi-disant او لا مضحك في ديك الفكرة بالعربيه، علاش غادي يبغيو يشريوها. هذه مهمة في الفكرة ديال التيشيرت اللي كتخليه يتباع ولا ما يتباعش. وكذلك طلبت منه 3 ديال Amazon SEO keywords اللي تستعمل في ال title ديالك بالنسبة لكل فكرة. هنا كيخرج لي 10 ديال الافكار الدراري. شوف الخدمة شحال غتولي سهلة دابا. المرحلة الثانية شنو هي؟ الا كنتي عضو معايا في Skool community كلشي سهل عليك. علاش؟ لان عاطيك واحد الاداة BHM redesign prompt، كتكليكي عليها وكتخرج لك هاد la page. شنو كدير ديك الساعة؟ كتدخل لهنايا ترجع للبلاصه فين عطاك الافكار. هاد ال design concept هذا اللي عطيك هنا كتسيليكسيونيه، كتسيليكسيوني ال exact slogan او ال text بحال هكا، كدير copier صافي. من بعد كتجي لهنايا ال tool اللي عاطيك ديال ال AI، كدير paste، كتحط له داكشي اللي كوبيتيه وتصيفط. كتهبط هنايا لتحت دير copier، وكتجي من بعد ال page جديدة في ChatGPT وتكليكي على ال plus create image وتحط له داك ال prompt اللي خديتيه من ال tool وكتصيفط Pi Day stuff ask me about، وعاطي number ديال pi اللي هو 3.14 كذاك. automatiquement دار لينا الجرافيك، دار لينا كلشي. والواعر في هادشي ملي كتمشي تقلب في امازون مثلا على Pi Day stuff، لاحظ معايا les résultats ما كاين حتى شي واحد داير هاد الفكرة هادي، zéro compétiteur. غتكون انت اول واحد غادي يدخل على الفكرة، كنقول لك اول واحد. c'est-à-dire ملي غيجي ال event وقبل ما يجي ال event تقدر دير بحال هادو اللي وريتك هنايا الفوق وتطلق ال ads انت كاع مالك وتجيب المبيعه الاولى ديالك بال ads par exemple، automatiquement غادي ترانكا في les résultats اللي هما كبار ديال Pi Day، ce qui veut dire plus ديال ال organic sales بلا ما تحتاج اشهار. ونفكرك راه كتكون انت اول واحد كيدخل على ديك الفكرة، وهذا الشيء كيساوي شنو؟ كيساوي عدد كبير ديال المبيعات اللي غدومينيه انت الاول. كنرجعوا هنا للفكرة الثانية، نفس ال plan، كدير طاق copier، تجي لل design tool اللي عاطيك، كتكولي داك الشيء، كتصيفطو encore une fois كيكتب لك ال prompt. في ظرف ثانية واحده. عاوتاني ChatGPT هنا، create image، وتصيفط. ال design الثاني غادي يوجد حتى هو vite fait. المرحلة الاخرى شنو كيبقى لك؟ كتدخل لل tool الثاني. كنتي خدام في Amazon Merch، كتكليكي على هذا، هو هذا هنا ال tool، كتكليكي عليه، كتخرج لك الاداة ال AI اللي عاطيك، اللي كتكتب لك عناوين، ال keywords، peu importe، داكشي كامل اللي غتحتاج باش تدخلو في Merch by Amazon وترانكا في les pages مزيان. وكثر من هذا الشيء ما تنساش، نرجعوا للفكرة الاولى. مثلا لتحت كتلقى بان ال SEO keywords عاطيهم لك في الفكرة اللي خاصك normalement ديرهم في ال title ديالك، واللي هما Payday staff، math teacher، classroom math events. donc كتقدر تهزهم بحال هكا وتجي لهنايا تحطهم على هذا الشكل، صافي، وكتصيفط. الاداة غتصاوب لك وتكلف لك بكل شيء. كتكتب لك خمسة ديال العناوين مختلفين اللي يمكن لك تيستي في ديك الفكره. ال bullet point كذلك، كاع ال keywords الواعرين غتلقاهم مكتوبين ب click واحد. نفترضوا سيدي كنتي خدام في Etsy، كتجي تكليكي على BHM Etsy listing هنايا، ال tool ديال ال AI اللي عاطيكم عاوتاني في ال community، وكتجي تكتب هذه هنايا وتصيفطها. encore une fois، ال title بالطريقة ديال Etsy عاوتاني كتبوا لك هنا، و les tags، اهم حاجة باش تجيب عاوتاني trafic لل products ديالك، كذلك عطيهم لك هنايا بالفاصله. كتشدهم، كدير copier وتحطهم في Etsy product ديالك وتدخل. صفر مهاره، بلا والو، بلا حتى شي حاجه، غير بال tools اللي عاطي في ال community، اللي by the way كنصحكم vraiment تدخلوا ال link اللي راه في ال description ديال هذا الفيديو وتدخلوا شدوا بلاصتكم قبل ما يطلع الثمن. راه pour l'instant الثمن اللي هو رمزي بزاف، 49 دولار للسنه، قل من 40 درهم في الشهر، واللي راه ماشي غتاخذ بها ال tools وصافي. راني عارف هاد ال tools بوحدهم راهم مساويين اكثر من هاد الثمن، ثيق بيا، راه بنادم كيجيب بهم العاقه كل نهار. ولكن راه بهاد الثمن ديال 500 درهم في العام كامل اللي كتخلص مرة واحده، كتقدر تشارك معايا في les lives نهار الاثنين. كل نهار الاثنين كاين live معايا personnellement نهضر معاك، كيكون عندك accès ل trends اللي كنحط chaque jour، وخدام معاكم chaque jour في ال community، كنحط لكم trends واجدين ديال داك النهار، جداد ما فيهمش منافسه وكيبيعوا. عندك accès ل classroom بالدروس complètes ديال Etsy، ديال Amazon Merch، ديال ال design، ديال ال advertising في امازون. عندك accès ل AI tools كاملين ديالي. النتيجة ديال هادشي الخوت راه هي ال sales اللي كيبارطاجيو الاخوان كل نهار. فيما كنتي خدام Etsy، Amazon، كل نهار كيبارطاجيو الخوت معايا ال sales ديالهم، وكل نهار كيكثروا الناس اللي معايا اللي كيجيبوا ارباح chaque jour. وهذا الشيء علاش راه اكثر من 2700 واحد اللي داخل معايا، لان راهم عارفين علاش داخلين. شنو كيبقى لك؟ تهز ال design ديالك من هنايا، كتيليشارجي bien sûr، تجي ل Merch by Amazon، تدخل ال design، كتاخذ ال title ديالك، ال design ها هو دخل، كتجي تحط ال title هنا، ترجع لل tool، تهز ال bullet number 1، copier، وكتجي كتحطها هنا. كتبقى لك حاجة واحده، كتشيكي trademark، installer ليا داك ال tool ديال Productor for Merch by Amazon، extension ديال كروم، راه فابور. وهنا كتلقى trademark US، كليكي عليها وغادي تشيكي لك كاع داكشي اللي كتبتي واش فيه مشكل ولا ما فيهش. صافي، كتهبط لتحت كدير publish. كتسالي الفكرة الاولى، كدوز للثانيه، الثالثه، الرابعه. شحال ديال الافكار كاينين ولا نهايه، تقدر تدخل شحال ما بغيتي ديال الافكار. احسن design تخرجوا لك الاداة اللي عاطيك، احسن ال keywords، المسائل كاملين اللي غتحتاج باش تبيع كاينين في الاداة اللي عاطيك، كتخرجهم لك. كذلك بالنسبة ل Etsy، Amazon. وديك الساعة نفكرك الا نسيتي، منين توصل ال période ديال مارس، ورحنا فيفري دابا par exemple، غادي يبان لك ال trafic طلع لهاد الدرجة هادي، وتفرج ليا les ventes ديك الساعه. كتربح داك les ventes كاملين بوحدك انت الاول، قبل ما يكتشفوك الناس ويمشيو يكوبيو الفكرة ديالك ويديروا design واحد اخر et cetera. كتكون انت السباق. وهذا الشيء كامل راه مازال كنقول لك، راه حنا في فبراير دابا، و déjà بنادم كيربح les ventes في هذا ال event ديال Payday. راه غير الا ما بغيتيش تنوض تخدم على راسك. وهذا الشيء كنقول لك طبقوا على اي event اللي جاي بنفس هاد استراتيجي وهاد التقنيات اللي وريتك. وهذا الشيء اللي كنوريكم دابا راه غير شوية من شنو غيتبارطاجا وشنو déjà تبارطاجا في ال community ديالنا، number 1 في ال POD وفي digital products PNG في المغرب وفي العالم. ثق بيا، في Skool راه عامرة ب la valeur ديال بصح، اللي قليل اللي عارف بحقها. الا باقي ما دخلتيش، اليوم راه ب 49 دولار للسنه، قل من 40 درهم في الشهر. غدا بعدو راه تقدر تولي ب 1000 درهم للعام او لا اكثر même، ويقدر ما تلقاش بلاصتك. l'occasion هي دابا، كليكي على ال link لتحت. واللي ما عرفش كيفاش يدير inscription، راه يمكن لكم tout simplement تهبطوا هنايا ال about page، وغادي تلقاو هنايا WhatsApp number، صيفط لنا message، l'équipe ديالي راه يتكلفوا بك. تلاقاو قريب. كان معكم حمزة بي هاشم، تهلاو.